شكون هو الحاج احمد بن ابراهيم؟ ما غاديش نتيق بهادشي كلشي اللي كيتقال في مواقع التواصل الاجتماعي ولا في الصحافه الوطنيه ولا حتى في الصحافه الدوليه. غادي نمشي نقلب، ومن هذه 20 يوم وانا كنتصل وخدم علاقاتي وكنشوفو، وجيت لنواكشوط. كانوا عندي لقاءات مع ناس، ونقول لكم ان جل ما قيل في الصحافه وفي مواقع التواصل الاجتماعي كلشي كذوب. غادي نبداو من الاول. الحاج احمد بن ابراهيم هو من مواليد 1976 من منطقة الكيدال بالمالي. هذه المنطقة معروفة بأنها واحد المرتع ديال التهريب، ديال الصراعات القبلية بين التوارق. المهم كاين تما صراعات إقليمية والتهريب ديال المخدرات واللي بغيتو. قالوا أن الحاج أحمد بن إبراهيم من مغربية من المنطقة ديال وجدة. غادي نقول لكم مالية ولا علاقة لها مع المغرب، يعني ماشي مغربية ما حتى حاجة. السيدة مرا كبيرة عايشة في المالي. قالوا بأن الأب ديالو كان خدام في القوات العسكرية الجزائرية. غادي نقول لكم بأن الأب ديالو توفى وهو من أعيان إحدى القبائل الكيدال، وبأن لا علاقة له بالجزائر ولا عمرو خدم في العسكر في الجزائر، وداكشي كله كتب. قيل أن الحاج أحمد بن إبراهيم تعرف على شي فرنسي في إطار واحد الرالي، وهذاك الفرنسي هدا ليه السيارة ديال السباق اللي كانت عنده. ومن بعد هذاك الفرنسي بدا كيصيفط السيارات الحاج أحمد بن إبراهيم هنا موريتانيا، وبدا في موريتانيا كيستورد السيارات من فرنسا ومن عدد من الدول. ومن يعرف الشبكه كيفاش كيدوز هادشي ديال استيراد السيارات، قال علاش لا غادي نمشي للمخدرات وغادي نبدا نجيب، وهنا فين دخل مجال الاجرام. غنقول لكم هادشي كله ما كاينش منه. كنتكلم اليوم الصباح جهات رسميه بموريتانيا اللي حافظه هادشي كيقول لك ما عمرو جاب سياره واحده ولا بشكليطه واحده، والسيد دخل لموريتانيا جوج المرات لا غير. ايوا فين هو هادشي كامل؟ همو مغربيه هباه في الجزائر، ها هو راه بان كان كيجيب السيارات، وهذا هادشي كله كذوب. وحاجه اخرى، لما قالوا في اطار واحد الرالي وعطاه هذاك السيد السياره، انا شرحت لكم بان السياره ديال الرالي ديال بصح تعطيها لشي واحد كيما بغى يكون، ما تصلح لتا حاجه وما كاينش اللي يعطي فيها حتى 1000 ريال. هي السياره كتسوى واحد 200 مليون ولا اكثر ولا 300 ولا 400 على حساب لا كاتيجوري ديالها ديال الرالي، ولكن ما صالحه لتا حاجه. باش تستعملها في شي حاجه اللي هي يوميه ديالك ما تصلحش، باش تستعملها حتى في نقل المخدرات ما تصلحش، ما تصلح حتى حاجه، لان خصها صيانه كثيره بزاف عاد وما فيهاش البلاصه. والموتور ديالها كيكون ماشي عادي، يعني خصو الصيانه بزاف، خاصو لي بياس، خاصو بشكل يومي. هذاك الشيء علاش داكشي كله من نهار تقال قلت اودي هادشي راه غير كذوب، راه ما يمكنش. هاي دابا كياكدوا لي بان السيد ما عمرو جاب شي طوموبيل وما عمرو كانت عنده شي تجاره هنايا وما كان عنده والو. 2015 6 مارس 2015 كان الحاج حمد بن ابراهيم في المنطقه اللي كان فيها، كانت نزلت واحد طائره الكوكايين اللي كان فيها ولد الرئيس السابق هيد الله، اللي تعتقل في مدينه اكادير وحكم بمدينه اكادير ودوز السجن في مدينه اكادير في تملول. في نفس البلاصه كان الحاج حمد بن ابراهيم في واحد السياره برادو كحله، وكان معاه واحد المغربي خدام عنده، وكان معاه احد عناصر البوليزاريو معروف بالتهريب. وكانت سياره اخرى فيها جوج ديال المسؤولين ديال البوليزاريو اللي هما جوج مسؤولين عسكريين ديال البوليزاريو ومعروفين في مجال التهريب ديال المخدرات. الدرك الموريتاني لما شاف دوك السيارتين المشبوهين تبعهم وامرهم باش يوقفوا السيارات. كانوا في الليل، يعني حوالي 11 ديال الليل لما تبعوهم السيارات ديال الدرك الموريتاني، وكانوا على مقربه من الحدود المغربيه. وكتعرفوا المنطقه ديال الحدود الموريتانيه مع المغربيه كانت القرقارات، وهذيك القرقارات كان فيها البوليزاريو، هو اللي كان اللي عقلتو على الملف شحال هادي. هربوا السيارات بجوج، ما بغوش يمتثلوا الاوامر ديال الدرك الموريتاني وهربوا. واحد السياره استطاعت باش تدخل
لعند البوليزاريو، دونك رجعت فين كاينه، والاخرى اللي فيها الحاج حمد بن ابراهيم تفرق عليها البنون لان الدرك الموريتاني تيراو فيهم وتم ايقافهم. لما وقفوهم تم اعتقال الجميع. كيلقاو واحد المجموعه يعني فلوس كثيره، ماشي فلوس كثيره ولكن كيتكلموا على مئات الالاف ديال الدراهم. وحسب واحد السيد اللي شفت هذا النهار هذا كيتكلموا على شي 50 60 مليون مغربيه، وعلى حوالي واحد 80 الف اورو. وكانت اللوقيه كانوا عندهم مجموعه من الهواتف وتليفونات لي بوس مغربيا ولي بوس ديال موريتانيا، وكذلك واحد المكانه اللي هي غاليه بزاف، القيمه ديالها تفوق 40 مليون ولا 50 مليون. هذيك المكانه غبرات. الحاج حمد بن ابراهيم اعتقل في نواديبو، داوه نواديبو. غير الاعتقال في نواديبو ما كانش في السجن، داروه في واحد المنزل بحال الاقامه الجبريه، وداروا ليه البوليس وما يدخل عنده حد ما حتى حاجه، وسادين عليه وكيجيبوا ليه الماكله وصافي، لمده 4 سنين وهو تما. هنا في موريتانيا دوك يا اما الشخصيات السياسيه الكبيره ولا بحال مثلا الرئيس الموريتاني السابق ولد عبد العزيز يحاكم، وراه هو منذ سنه في الاقامه الجبريه سادين عليه، ويلا حكموا عليه ب5 سنين ديال السجن، ويمكن يقدر يبقى في ديك الدار سادين عليه ما يخرجش، ولكن عنده كل شيء اموره تما. هذاك الشيء اللي كان عند الحاج حمد بن ابراهيم. الحاج حمد بن ابراهيم ما شدوش عنده المخدرات، ما شدوش عنده المخدرات، ولكن شبهه تهريب ديال شي حاجه كانت. الحاج حمد بن ابراهيم احد افراد العائله ديالو كيقول لك مهووس بشي حاجه سميتها المغرب، يعشق المغرب، وكان طموح ديالو هو يمشي يسكن في المغرب وياخذ الجنسيه المغربيه. الحاج حمد بن ابراهيم ما عندوش جزر كيف قالوا، ما عندوش ديور في روسيا، ما عندوش في لندن، ما عندوش هاد الاملاك كلها اللي قالوا، حتى حاجه ما كاينه. كنتكلم لكم الابحاث اللي دارت السلطات الموريتانيه، وفي نفس الوقت مسؤولين، وهذا مهم. تكلمت مع عدد ديال الناس، ما كاين شيء من داكشي، كل شيء داكشي لا اساس له من الصحه. شي حاجه سميتها اسكوبار الصحراء ما كايناش، يعني بديك الحجم وبديك القوه ديال اسكوبار. الا غنتكلموا على اسكوبار ديال امريكا اللاتينيه، يعني السيد تاجر مخدرات لا غير، ماشي بداك الشيء اللي عطاونا بان هذيك الشخصيه الخطيره المجرمه عابره للقارات وما عرف شنو، كيجيب الكوكايين من امريكا اللاتينيه وكيدير كل شيء. هادشي راه لا اساس له من الصحه. السيد صحيح مهرب للمخدرات، انا قلت لكم المنطقه اللي جاي منها مرتع لتهريب انواع المخدرات والاسلحه ولا اللي بغيتو. الحاج حمد بن ابراهيم 2015 تشد، 2019 تطلق، ولما تطلق خدا البراءه لان ما شدوا عنده حتى حاجه. وهنا في موريتانيا كيمكن هاد الناس ديال المخدرات وهادو تبقى عامين 3 سنين في الاقامه الجبريه وما يحاكموكش حتى الاخر، يعني من بعد 4 سنين 3 سنين ولا عامين على حساب القضاء عاد ديك الساعه يحاكمك. خدا البراءه لان ما كاينش شي حاجه اللي كتثبت بانه كانوا في المخدرات، ولكن حكم بالرشوه، حكم بالرشوه لان حاول يرشي يمكن هذوك ديال الدرك الموريتاني وهما قيدوا ليه الرشوه. هادشي اللي حكموا عليه. لما خرج مشى بعدا ملي خرج في نواديبو، من نواديبو حتى نواكشوط جاو القبيله ديالو، جاو الاهالي ديالو ودردوه بطل، بحيث حتى الصحافه الموريتانيه تكلمت عليه بواحد الشكل كبير. كيتكلموا على العشرات من السيارات والمئات من المواطنين واستقبال هنايا، كل شيء الناس القبيله والناس ديالو هذا كلهم جاو وداروا ليه استقبال بطولي. من بعد لما خرج مشى ديريكت للسنغال، بقى تما 15 يوم. اثناء التحقيق معاه كينكر كل شيء وكيقول لهم ما كاين لا مخدرات لا حتى حاجه، لكن حسب بعض العلاقات اللي تكلموا معايا كيقول لك هو راه من 2006 وهو على اتصال بالعبد النبي البعيوي،
واش هادشي بصح ولا لا؟ خاص الامن ديالنا، خاص القضاء ديالنا هو يبحث في هذا الموضوع. كيقول لك من 2006 وهو على اتصال بالبعيوي، من 2006 والبعيوي كيصيفط ليه المخدرات، الشراء. كاين دوك المخدرات كيصيفطهم ليه عن طريق المنطقه الشرقيه ديالنا. دابا راه كاين حزام امني قداش شنو هو، البق ما يزهق من تما، ولكن من قبل ما كانش. كانوا كيدوزوا على الرشيديه، ومن الرشيديه كيدخلوا للجزائر. الجزائر راهما نازلين، كاين واحد القسط اللي كيمشي قليل للجزائر واللي بقى كيهبط لتحت. كاين تما الناس ديال سي احمد بن ديال الحاج احمد بن ابراهيم، وكاين الحشيش اللي كان كيصيفطوا لليبيا، وكاين شي حاجه كتمشي لمصر. هادشي دابا خاص القضاء ديالنا هو يبحث في هذا الموضوع. المهم ان الحاج احمد بن ابراهيم ليس باسكوبار الصحراء، سموه في موريتانيا في ذاك الوقت فاش تعتقل بارون نواديبو، بارون نواديبو، ولكن ما حتى حاجه ما تشدات عنده، حتى حاجه ما كانت في يديه الوقيته ديال الاعتقال ديالو. وحتى اثناء التحقيق معاه ما وصلوش لشي حاجه، واش كاين معاه شي واحد ولا لا، ما وصلوا معاه حتى حاجه. امه ليست بمغربيه، باه ما عمرو خدم في الجزائر في الجيش الجزائري، ما عمرو استورد سيارات ولا داكشي اللي قالوا، ما عندوش جزر، ما عنده يعني كل شيء. هادشي اللي يتقال كذوب عليه. هو تاجر مخدرات عادي، تاجر مخدرات عادي. كان من 2006 وهو على اتصال بالبعيوي، وكان كيصيفط ليه. دابا واش البعيوي خدا من عند الحاج بن ابراهيم بالمقابل ديال هاد الحشيش، ولا فلوس الحشيش كوكايين؟ الله اعلم. هادشي البحث خصو يقولوا. حاجه واحده اخرى، كاين اموال طائله كان كيصيفطها الحاج احمد بن ابراهيم اللي المالي، كيصيفطها كيخلصوا عبر صرافين هذو اللي كيديروا الصرف في المغرب، وكيتكلموا على مليار، على مليار ونص. هادشي كاش، كلشي بالكاش. واش هادشي معقول؟ وكيفاش في بلادنا هاد القضيه ديال الكاش، مليار كاش؟ هذا الصرافين على الجد خدامين. ومن بعد كاين اموال، كيتكلموا على اموال اللي مشات لهولندا، وكاين استثمارات في فرنسا، ماشي ديال الحاج احمد بن ابراهيم، ولكن كيقولوا ديال البعيوي. هادشي القضاء والتحقيقات عندنا من طرف الاجهزه الامنيه هي اللي خصها توقف على هادشي، واش كاين ولا لا. انا دابا هذه المرحله الاولى ديال شكون هو اسكوبار الصحراء. دابا واش اسكوبار الصحراء واش هو الحاج احمد بن ابراهيم ولا البعيوي، ولا شكون مع البعيوي؟ شكون هاد الشخصيه السياسيه اللي كانت كتغطي الانشطه الاجراميه ديال البعيوي؟ سمعت هنايا واحد القضيه من طرف الناس اللي هما اقرباء لهذا الملف، واللي متبعين هادشي ديال العصابات الاجراميه من بخصوص المخدرات، بان كل شيء اللوجيستيك كان كيتكلف بها سعيد النصيري. الله اعلم. الاجهزه الامنيه في بلادنا هي اللي خصها تحقق في هادشي. القضاء ديالنا هو اللي خصو في الاخر يقول واش هي ولا لا. هادشي ماشي انا، ولكن هنا قيل لي. وحتى شكون كيكوفري البعيوي قيل لي. ولكن نتوما يعني في المغرب الاجهزه الامنيه هما اللي خصهم يبحثوا ويعمقوا البحث في هذا الموضوع هذا. ولكن القضيه كبيره. جون افريك خرجت اسكوبار الصحراء، كل واحد شنو قال؟ راه كلشي داكشي كذوب، كلشي داكشي كذوب. السيد تاجر مخدرات، ولكن ماشي بهذا الحجم اللي صوروا لنا، ماشي بهذا الحجم اللي قدموا لنا الحاج احمد بن ابراهيم. كتعرفوا الحاج احمد بن ابراهيم في السجن دابا راه ما عندوش الريال. كنعرفوا ملي كتكون اسكوبار الصحراء غتكون ملذة وطاب عندك في السجن. السيد مانطا هي الاخرى، حسب معلومات اللي توصلت بها، مانطا هي الاخرى داها ليه واحد السيد كان خدام عنده، اللي تواصل معاه وقال لي جيب لي مانطا تصوروا معايا. اسكوبار الصحراء غادي يكون داير علاش يرجع.
والاموال ديالو كلها اللي دخل المغرب، لان كيعشق المغرب، كاع ديك الاموال داوها ليه، نصبوا عليه الناصري البعيوي ومن معهم. حاجه واحده اخرى، الكذبه اللي تروجت لنا في المغرب ان مو راها من اصول مغربيه، وهي ماشي بصح. وهي مراه كبيره دابا راه عايشه في المالي. كتعرفوا هاد الكذبه اللي تروجات، راه الناصري هو مولاها، سعيد الناصري. كتعرفوا بان الحاج احمد بن ابراهيم كان باغي يدير الجنسيه المغربيه، كيعشق شي حاجه سميتها المغرب، وكان باغي يكمل حياته في المغرب. كان باغي يكمل حياته في المغرب صافي، بغى يحبس، وهذا الانشطه الاجراميه ديالو صافي. اتصل بسعيد الناصري، سعيد الناصري قال ليه باش يمكن لك تاخذ الجنسيه غنديك للزاويه الناصريه، وديك الزاويه الناصريه انت غتعطيهم شويه الفلوس، وغادي نصاوبوا لك واحد الشهاده بانك تنتمي الى الزاويه الناصريه. لما مشى عند الشيخ ديال الزاويه الناصريه، سعيد الناصري قال ليه راه مو راها مغربيه، راه منا واحد وجده، راها من عنا، وعطوه واحد البركه ديال 2 المليون. يعني سعيد الناصري نصب على السيد، دابا الا كنتي كتنتمي للزاويه الناصريه ولا التيجانيه ولا شي بلاصه، راه غيعطيوك الجنسيه، والسيد تيقو، لان كيتيق بالعلاقات ديال سعيد الناصري، وكيقول سعيد الناصري راه يدو طويله، وبان سعيد الناصري غادي يمكن يحقق ليه كل شيء، وبان عنده يد في القضاء ويد في الدوله ويد في كل شيء، يدو طويله. وحتى القضيه ديال بان راه قاولوا، وراه كاين الاجهزه الامنيه بان تصنتوا على التليفون وواجهوا سعيد الناصري بهذا الموضوع، قال ليه تهنى الحاج احمد بان راه غادي نصيفطوك، سيتم ترحيلك الى المالي، وغتكمل السجن ديالك تما، ومن تما راك غادي تخرج دبر على راسك. الاخر كيسول، المكالمه الهاتفيه راه مسجله من طرف المخابرات، الاخر كيتكلم كيقول له كيفاش، كيقول له الوزير ديالنا هنيتك، يعني كيتكلم على عبد اللطيف وهبي وزير العدل. غير على هذه وزير العدل خصو يمشي يحط الاستقاله ديالو، خصو يحط الاستقاله، ما يبقاش يدوي، ما يبقاش يبان، خصو يغبر. اما الا ثبت بان عنده شي حاجه في هذا الشيء، خصو يلحق على سعيد الناصري ويجلس حداه يتبرد شي شويه، خاصو يلحق على البعيوي ويتبرد شي شويه، وخاصنا نحقوا حتى مع الياس العمري اللي كما قلت لكم ذاك النهار بان المدونه سلامه الناجي تهمته بانه تاجر مخدرات. وإلا كان هو تاجر مخدرات كيف وصفاته، يعني عندها معلومات، وهو كيترأس ديك الوقت حزب الأصالة والمعاصرة اللي في ذاك الوقت جا البعيوي والناصري وكل شيء، هاد الناس كانوا يعني كانوا مجموعين على خزيت، كانوا مجموعين على خزيت. وشكون قال لنا بأن هاد الحاج احمد بن ابراهيم ما هو الا خدام عند البعيوي، وماشي بداك الحجم اللي صوروه لينا وقدموه لينا على انه خطير وعنده امتدادات قاريه وروسيا وعنده جزيره وعنده كل شيء. داكشي عرفتو. هنايا جلست مع ناس مختصين في هذا الشيء ديال التجاره ديال المخدرات على الصعيد الدولي، في نفس الوقت مقربين واحد السيد من العائله ديال الحاج احمد بن ابراهيم، وواحد المسؤول كيكذبوا داكشي، كيقول لك لا يمكن، راه السيد ما بسيط، راه هي عنده فلوس، راس مالو واحد 7 8 9 10 المليار، ايه دارها مع البعيوي تجاره المخدرات، جيب هنا ديه هنا رجع هنا وصافي. ولكن باش كيجيب الكوكايين هو وعنده القنوات ديالو في امريكا اللاتينيه ومن تما كيدي هادشي كله، كيكذبوا هاد الناس، كيقول لك راه ماشي بهذاك الحجم اللي سوقوا لكم في المغرب. ايوا شنو بان لكم؟ ما نبقاوش نتيقوا بزاف مواقع التواصل الاجتماعي. للاسف حتى الصحافه ديالنا ودابا حتى الصحافه الدوليه تكبات في هذا الموضوع، تكبوا بلاص ما يجيو تحقيق صغير كيف درت علاقات شويه وهذا، والواحد يجلس مع المسؤولين، والواحد يجي هنايا موريتانيا، يمشي للمالي، يمشي لهذا التليفونات وهذا، ويجمع عاد ديك الساعه يتكلم في المواضيع باش ملي تعطي المعلومات تعطيها صحيحه.